ها خيرك حجي، شو وقفت؟ هذا الكلب يباوع عليك واني يمك وابد ما نزل عينه. معوض صدق كذب حجي، ما شوف شلون صفن. وصفنتهم وين على الابو لابو. الظاهر هذا ما متربي، واليوم اربيه على ايدي. اقول لك ودي انبطحي. يا معود حجي، لا تحط راسك براسه. اقول لك انبطحي فوق ما اغار عليك. يا معود يا غيره، تخلي عقلك ويا كلب. ولك دين تشبي وانبطحي، لا احطها براسك. وش دين بطحي قبل لا يفلت. اخ شيخة ابو شقة، ظهري يمكن اطل. علاجك يمي، هسه خل احل مشكلتي ويا هذا ابن الكلب. حجي بشر ايش سويت؟ جبتها بقصته لعيونك. يلا قومي. يما فدوى حبيبي. شفت شلون ضربته وحتى سكت لين يذب نفسه زاعف وغلطان الادب سيز. أعزائي المستمعين، الرجاء الحذر، لقد خرج أسد من حديقة الحيوانات، الرجاء احذروا من خروج من منازلكم. ولمن لا يعرف شكله، رأسه كبير أكبر من رأس الثور، وينظر إلى الفتيات وأحيانا إلى الحجيات وغير ذلك، ولونه أصفر وشكله لوتي. عزب عينك يا أخ أبو شقة، ايش سويت ولك؟ يا معود أسودي، كنت أشقة وياك. تدري أنا كبير بالعمر ونظري شوية ما أشوف بيه، فيعني شفت شلون الحصبة جت عليك بالغلط. مو قلت لك تعوف اليوم راح يصوم بينا 10 سنين. أقول لك حجوجتي. خيرك؟ غمضي لي عينك يا رويحتي. أنت صدق تحكي يا رويحتك؟ وين أغمض عيني وإحنا بهذا الظرف؟ تغمضي عينك يا بعد شلاوي، وضام لك مفاجأة وهدية لعيونك. صدق والله من أروح فدوى لقرعتك ولطولك. خرب حظ للنسوان يموتن على هالسوالف، وانا خل اشريد والاسودي يتفاهم وياها. ها حجوجي افتح عيوني. ايه افتح حبي. اشتعل وهلك هذا وين راح وين اختفى؟ زربة على بيه. صدقت والله صدقت.